انا مذيع فرنساوي وانجليزي، الاعلام المصري وخارج مش عايزيننا نعمل حاجه، لذلك لا يساهمون العاملون في اداره الازمه ولا نستطيع ان نطلق عليها اسم ثوره. ازاي نقدم حاجه لبلدنا؟ سيمان سوريا الواحد الاحتجاجيه النهارده. انا بطالب باعلام حر، بطالب ان احنا يكون لنا الحق ان احنا نقول الحقيقه، ما ينفعش نكون المفروض ان دورنا ان احنا نعبر عن اللي بيحصل في الشارع وما نقدرش نقول ايه حقيقه اللي بيحصل في الشارع، ما ينفعش يكون دورنا ان احنا نجمل الحقيقه، ومش معنى ان احنا نقول ان مفيش ازمه ان هو ده مش حقيقي، يعني انه فعلا مفيش ازمه، كونك انك بتنفي وجودها مش معنى كده انها فعلا مش موجوده. دورنا ان احنا نكون موجودين في الشارع ونعبر عن راي الناس بدل ما بيروحوا يعبروا عن ارائهم في قنوات اجنبيه وقنوات عربيه، وده بيساعدنا احنا اولى بان احنا نعبر عن نبض الناس بجد من غير اعلام مضاد. تجيلك حته ورقه يقول لك قولي بطه اتصلت من البحرين بتقول لك المجاري وقع عندها. لخبط الدنيا. انت فين دلوقتي؟ لا يبقى خليك احسن، خليك احسن. ثواني خليك مش هتلاقي حد. ثواني. يا شباب ممكن الناس بقى نطلع. يا احمد احنا اول ناس في الاخبار اسكندريه صورنا احداث المظاهرات يوم 25. بقينا الناس في الشارع تشتمنا والبوليس اعتدى علينا، فاحنا يعني احنا ظلمنا في القصه ديت. بعدين يعني احنا معانا شرايط لغايه النهارده ما نزلتش، ما اتعرضتش لا على الاولى ولا عندنا، والشرايط معايا حتى هذه اللحظه الشرايط ما نزلتش موجوده معانا لغايه دلوقتي. الكلام ده هم يمشوا وانا يا طارق لا الكل يا طارق فين بقى دكتور اسماعيل الشيخ حد يبعت يجيبه بقول لك ايه؟ انا عايزك تعالى. انا هو يا ما تجريش. انا جيت كده 4 فلوس ولا 5 يا استاذ احمد حسين. استاذ احمد حسين وتصورنا. انا بقول ان الدول الديمقراطيه بتعرف من الديمقراطيه من الاعلام بتاعها. اذا كان هناك مفيش حريه للاعلام، انا بقول ان الشعب ده ما عندوش ديمقراطيه حتى الان. نحن العاملين في تلفزيون اسكندريه لم تتح الفرصه لنا للتعبير عن انفسنا، فبالتالي ما زال هناك حاجز قوي امام الاعلام في مصر من ابنائه. بيان دلوقتي لانه زايد على اي وزير، ولكن الحال اللي احنا فيه ده ظلم بين ان كل العاملين داخل القناه الخامسه وبشكل غير مسبوق انهم يقولوا لهم بره علشان القوات المسلحه تدخل تامن المكان. اعتقد ان احنا كان ممكن نقف دروع بشريه لهذا المكان اللي عشنا عمرنا كله فيه، وما احناش محتاجين ابدا حد لا يزايد علينا ولا حد يحمينا. التلفزيون المصري حاجه والقناه الخامسه حاجه ثانيه، لان احنا كنا ممتدين بشكل كبير جدا مع كل المواطنين داخل اسكندريه.
اسكندريه، وما اعتقدش ان في حد في اسكندريه كان ممكن يخرب القناه 5. خدتها إقالة وزير الإعلام ومحاسبته عن سياسته في التضليل والتعتيم الذي مارسه أثناء ثورة الشباب 25 يناير، مما جعل الشعب يعزف عن مشاهدة التلفزيون المصري الذي بني بأموال الشعب وتواطؤ قيادات مسبيرو في تزييف الحقائق لصالح مؤسسات الفساد. وليعلم سيادته أن عصر ما قبل 25 يناير قد انتهى، وأن الشرفاء من الإعلاميين ليسوا أقل وطنية من شباب 25 يناير والشرفاء من أبناء هذا الوطن. ثانيا، إقالة عبد اللطيف المناوي رئيس انقطاع الأخبار وشلته المضللة وكل أبواق النظام الفاسد. ثالثا، إقالة أسامة الشيخ رئيس اتحاد الإذاعة والتلفزيون الذي تسبب بإدارته الفاشلة في خسائر تجاوزت 350 مليون جنيه في عام واحد، وما خفي كان أعظم، وتفشي المحسوبية والوساطة في التعيينات وإسناد الأعمال وإنتاج الأعمال الدرامية والبرامجية الهابطة التي تروج لقيم الاستهلاك والجشع والابتذال، وذلك من خلال شركات أبنائهم وأصدقائهم. رابعا، إقالة رؤساء القنوات بما فيها القنوات المحلية ونوابهم التي كانت تصفق ليل نهار لإنجازات وهمية لقيادات فاسدة وسياسات إعلامية لم تكن منحازة لقضايا ومشكلات أقاليمها إلا فيما نظر وعلى استحياء، وسياسة إعلامية قائمة على التلميع الورنيشي لأحذية هذا النظام الفاسد. خامسا، تطهير وزارة الإعلام من العناصر الفاسدة والمرتشين وفلول الحزب الوطني وأولئك الذين كانوا يسخرون كاميرات التلفزيون أثناء ثورة الشباب لتصويرهم وتسليم الشرائط لجهاز أمن الدولة لتسهيل القبض عليهم ومحاولة إجهاض الثورة وتشويه صورتها. سادسا، العمل على إعادة بناء الصرح الإعلامي المصري بعد أن جعلنا قادته الفاسدون أضحوك في العالم، والذين حولوا الميكروفون إلى كوز مخروم، ووضع أسس جديدة للانطلاق على أساس الشفافية والحوار والاستعانة بالطاقات البشرية المحترمة والخلاقة من أبناء الوزارة لتفعيل هذه النهضة. فلنتعاون معا ولتحيا مصر. بلاغ من إعلامي الإسكندرية بموت التلفزيون المصري بفعل فاعل سيدي الوزير بل كل وزراء مصر بأكملهم أعيدوا الكرامة للتلفزيون المصري الذي فقد مصداقيته بين جميع تلفزيونات العالم، التي رغم أنها لا زالت تحبو في عالم الفضائيات
المسرحيات إلا أنها تتسم بالصدق والشفافية وإظهار الحقيقة مهما كانت، عكس التلفزيون المصري الذي صار ملطشة ومسار للسخرية بين كل محطات التلفزيون القاسية والدانية، والتي بالمقارنة لعمر التلفزيون المصري الذي أنشئ سنة 1960 أي من نصف قرن صغيرة سنا ولكنها عملاقة إنجازا. إنها تتحدث عن نفسها ومصداقيتها وعنوان نجاحاتها، لقد انقشع الصدار بعد أحداث 25 يناير، وخاصة بعدما تنقل الفريق أحمد شفيق رئيس وزراء مصر بين القنوات الفضائية الخاصة يفضلها على القنوات الحكومية. ألم يكن ذلك وصمة عار على جبين كل مصري في التلفزيون الحكومي، والذي كثيرا ما صادر على كفاءاته وخبراته لكل التلفزيونات وصدرها أيضا للشرق الأوسط بأكملها، والذي جعلته الديكتاتورية والنظم السلطوية عبارة عن بوق لسياسات فاشلة لحزب فاشل لقيادات شاخت ولم تدرك أننا في عصر الفضاء، عصر العولمة، عصر أصبح العالم سماوات مفتوحة تصل إليها الأحداث وتنتشر عبر الأثير ليعرفها البشر من أقصى العالم لأدناه. ولكن هذه القيادات لا زالت تعيش في عصر الستينيات بما تحيط بها من تحوط وتحايل على الحقائق، فيا حبذا لو كانوا اختفوا من دنيانا إلى الأبد، وكأن العالم لا يدركها ويعرف ما يدور في الغرف المغلقة عكس الحقيقة الفعلية. ولكن اليوم لابد من تحطيم القيود والثورة على القواعد البالية التي تقترفنا وتنتزع منا حرياتنا. لابد أن نتخلص من القوالب والقواعد التي جعلت منا أضحوكة بين عالم القنوات المتخصصة الخاصة. فما أصعب أن نكون من الكفاءات وما أكثرنا في تلفزيون الدولة، ولكن نجد أنصاف الكفاءات في المحطات الأخرى يتندرون علينا لأننا نتابع الأحداث داخل مصر، ولكن ننقلها كما لو كنا ننقل مسرحيات هزلية من تأليفنا وإخراجنا لا تمت للحقيقة بصلة، عكس جميع القنوات الأخرى التي تواكب الحقيقة وتناقشها وتحللها لتسحب البساط من تحت أقدام قنواتنا البالية التي حكمت عليها حكومتنا المتتالية بالإعدام شنقا لتموت الكفاءات كمدا، وحسرة على ما نحن فيه من تخلف عن رغبة التقدم والرقي والجراءة والصراحة. محمد الحفناوي، مخرج في قناة 5. هتدوس ازاي بقى؟ هتدوس ازاي؟ تعالى مصطفى درويش معايا، تعالى معانا. خش يا مصطفى خش. تعالى درش. مصطفى تعالى سيبها، مصطفى تعالى هنا، مصطفى جنبي، مصطفى درويش عشان يصورك الراجل. يلا خد مصطفى درويش معانا. خش يا مصطفى. انا معاك. احنا ده على اليوتيوب حبيبي كله مصطفى. خدت مصطفى تاني كده؟ تعالى صح كده والله العظيم عليك. بص على الشيله حلوه. على ايه يعني؟ حمص كده، حمص لما تشوف اخرتك تعالى حمص، اقف معاهم حمص عشان هدخلك على ديلك.